يعني المجهودات الجبارة اللي كيقوم بها الفريق المهني ككل. وحنا كبحارة يعني نحتاج الى المساعده، لاننا حنا بين قوسين لدينا بين مطرقه وسيله. اولا نقدم لكم راسي، داس الله، المنسق الوطني للبحاره بالمغرب، وكذلك رئيس جمعية النواص بمدينة اكادير. لي الشرف انه نحضر في هذا اللقاء هذا او هذا الدورة التكوينيه اللي نظمتها الغرفة الشمالية بشراكه مع الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، اللي هو نماء المشكل. بلا ما نطول عليكم يعني في التفاصيل، هذا الكلام موجه الى السيد المدير العام المحترم. كما تعلم سيدي المدير المحترم، انه البحار راه ماشي بحال الاستاذ او صباغ او مولع او بحال هذا. البحار يساوي ثلاثة ديال هذا الهما اللي كاين في البلد، يعني المهنة خطيرة اكثر من المناجم وما يتخيله الانسان في الاعمال الشاقه. ولكن ولله الحمد، هذه المهنة شريفه، هي مصدر ديال الرزق ديالنا، لانها ورثناها من الاباء ديالنا والاجداد ديالنا. يعني سيد المدير المحترم، ان الاحتقان دابا اللي كتشوفوا الساحه، كما كتشوفوا البحرية مثلا في مدينة اسفي، الى كتشوفوا بان الاحتجاجات والاضرابات وما الى ذلك، ولو ان هذا الاضراب هذا حنا كبحاره وكمتبعين المشاكل ديال البحارة ما عنده راس. علاش؟ لان السيد المدير المحترم، تقبلوا منا الواقع ان الصندوق ديال الضمان الاجتماعي هو سبب هذا المشاكل، لانه كما كتعرفوا بان البحار، انا شخصيا مثلا كنعاود لكم على الالاف ديال البحارة، اشتغل ليل نهار وكنصور، يعني راه انتوما كلشي عندكم، راه هادشي عارفين انتوما. وفايت يعني دزنا معاهم طويله، ولكن للاسف الشديد لم نستدعى ولم يعني ما كاينش اللي يحرك ساكن. يعني الدخول السنوي ديال البحار، الا مشيتو ليه كتلقاو بارك الله، الله يجعل البركه، يعني هو قابل بشكل من الاشكال انه تريحوا، كديروا الى بغيتو نتوما شي مشروع ديالكم كتخسروا عليه واحد المبلغ اللي هو خيالي وكتنجحوه. ولما لا؟ حنا راه المخالطه ديالكم السيد المدير المحترم، انه كتدفعوا لنا من المبيع الاجمالي، يعني مباشرة جبنا 3 كيلو السردين كدير من هذا. مع العلم سيد المدير، وانت اعلم بهذا الشيء هذا، ان البحر مثلا واحد 30 مليون راه يدير ديالك، صافي دير انت الاقتطاع ديالك 7%. انا من كنخدم كيقول لي عندك غاشتي مازوت 30 مليون، فيها غاشتي مازوت دار l'assurance، داهنا داهنا، ما كانش فيه والو. رجعوا المهم هو انه السيد المدير، البحارة كيبلغوا لك السند ديالهم، كيقولوا لك انه خصك تجتهد معنا فيما يخص المطلب الرئيسي، هو يعني تعميم التغطية الاجتماعية على مدار السنة 12 شهر. لان الى رجعتي حنا مثلا الصوف ديال السردين كاينه عندنا الكوطه في الداخلة 2000 طن، هذا السردينه. وفيما يخص عيون هذا الشيء حنا 2700 طن، هذا السردين. حسبنا ليه غير 2 دراهم و50 فرانك، غدير العملية حسابيه غادي تلقاو بان الاقتطاع وداك الشيء ديالكم اللي هو قانوني كيمشي. يعني خصو هنا سيد المدير المحترم على طول السنة باش نستافدوا، لانه حنا كما قلنا لكم هذا الاحتقان وهذه البرنامج الطرق اللي كيركبوا عليها الناس باش انه يوقفوا البلاد، حنا راه ضد هذا الشيء. حنا راه نبغيو هنا المغرب ديالنا يكون في واحد الصورة اللي هي فعلا واقعية كما هي عليه. ما يجوش حنا 10 الناس ولا 20 واحد يهضروا 30 مليون ديال المغاربة ولا 40 مليون. لا، حنا بلاد الخير، الله يجازيكم بخير، وهذا القطاع مهم ومهم جدا. ربما انتم كضمان اجتماعي ربما ما غاديش تعرفوا، لانه حنا ملي كندخلوا المرسى كنعرفوا ما يدور وما يروج، بمعنى ان حنا كبحارة صباره. كاين مجهز وكاين البحر شركاء، يعني والناس اللي كتخدم معنا الشوافر، وهذا الشوافر البوغيه كتخدم معنا في اكادير 2000 بوغي، العيون 3000، العيون 6000، داخله 3000، يعني حنا مخدمين البلاد كلها. ولهذا يجب يعني سميتو دراسه، وكذلك السيد رئيس الغرفة الشمالية اللي هو عضو في البرلمان، انه عندنا هنا مراسله اخرى، يعني انه تخدموا بها، نعطوها من اجل الترافع على هذا البرلمان. اذا كان هذا الضمان الاجتماعي هذا كيقولوا لنا بان قانون لا يمكن تغييره، ونقولوا حنا قتلونا قتلوا البحري. ولهذا مجددا، راه ماشي كنخسروا الهضره، وانما هذا الكلام مرحلة عموما. حنا البوابة مرحبا بها، البوابة مزيانه، عرفنا يا ما جاوش الفلوس اليوم غيجيو غدا، رغم ان البحر هو اللي كيتصدر، كيقول لك علاش ما الفلوس؟ ولهذا حنا وما كنتواصلوش معنا، كنمشيو للوكالات ديالكم، كيكون واحد النوع ديال الاحراج، يعني يفتحوا لنا حنا الباب ديال التواصل. حنا راه هو اللي كنطفيو العافية وكنقادو الناس كنفهموهم، كاين اللي ما قارينا وعي يشعل العافية في راسو. ولهذا مرة اخرى كنشكر السيد رئيس الغرفه، غادي نعطوه المطالب ديالنا، هو اداب هذا الشيء وحنا فيدراسنا، وغادي نعطوه رسالة اخرى دابا من اجل يعني يتفك هذا المشكل. اش غنقول لك، انا عارف، ولكن نظرا للوقت هذا نعطيكم هذا الشيء وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ناصر عبد الله عن جمعية النورس للبحارة وربابنة الصيد الساحلي. الحضور ديالنا في هذا اللقاء اللي نظمته الغرفة الوسطى، الغرفة الشمالية، بشراكة مع الضمان الاجتماعي. احنا هنا لنا الشرف انه نحضروا ودلينا بالمطالب ديال البحارة اللي كيطلبوا، ومن بينها يعني العنوان العريض واللي بغاو البحارة هو تعميم التغطية الاجتماعية على طول السنه، يعني على 12 شهر، المدخول السنوي بالنسبة للكوطاله ديال السرديل ولا ديال الباريخات ولا حتى ديال الفلاك، يتقسم على العام من اجل يستافد البحار من التغطية الصحية والتعويضات العائليه. وحنا الحمد لله كاينين مشاكل اخرى راه كتبناهم، درنا كتابه يعني للسيد مدير الضمان الاجتماعي وكذلك السيد رئيس الغرفة باش يترافع عليها من بصفته كذلك برلماني. وحنا كنتمناو خير ان شاء الله، والبحر المطالب ديالهم الملحة هي هذه. تحية للبحر، الموقع انفو على التغطية ديالو لجميع ما يتعلق بالصيد البحري.